هنتكلم عن تطوير عملناه خاص بمراكز خدمة صيانة السيارات وفحص السيارات. ده موديول أنتجته شركة زيرو. كنا أنتجنا منه إصدارة قديمة على أودو 15 وأودو 13، وعملنا لهم فيديوهات قديمة، ولكن دي إصدارة مختلفة تماما عن الإصدارات اللي فاتت في كل شيء، يعني تطوير كبير اتعمل. دي صورة البروفايل اللي بتعرفه للعربية اللي بتستلمها، تنشئ لها بروفايل علشان تقدر تتعامل معاها المرة دي وبعد كده أكتر من مرة. البروفايل بتاعها بيبقى واضح فيه طبعا السبير بارتس اللي اتصرفت عليها، قطع الغيار اللي اتصرفت عليها في كل المرات اللي دخلت فيها الصيانة عندنا، الاوبورتيونيتيز اللي هي التيكت بتاعت زياراتها لينا، كفرص محتملة ممكن العميل ينفذ وعرض السعر ممكن ما يناسبوش فيمشي او كده، فدي بتبقى ايه اوبورتيونيتيز او فرص ما قبل ان احنا نعمل عمليات بيع يعني. اشتغل فيها بالسي ار ام، استخدام السي ار ام، لانه في امكانيات كبيره زي جدوله الزيارات، زي الكول، انك برضو ممكن تنشط المبيعات من خلاله السي ار ام العريض بتاع اودو، واحنا طورناه عشان يستوعب العمليه بتاعت العربيه. دورتها بتبدا معانا من السي ار ام، وبنعتبره ورشه الاستقبال او المنطقه بتاعت الفحص. لو بنفحص سياره، حد بيبيع لنا سياره او بيفحص سياره عندنا، خدمه فحص يعني خدمه فحص العربيه، فاحنا بنستغل الايه السي ار ام بتاع اودو. بعد كميه كبيره من التطوير هنبدا نشوفها ان شاء الله مع بعض، فممكن نشوف كمان عدد الاوبورتيونيتيز اللي حصلت على العربيه دي خلال دوره حياتها معانا، مش المره دي بس. السيلز اوردرز اللي اتعملت، عروض الاسعار اللي اتعملت، وبعدين قاسمين بقى عروض الاسعار ما بين عروض اسعار بنقسمها جزئين: الجزء اللي يخص قطع الغيار بس، والجزء اللي يخص السيرفيس بس، عشان برضو طبعا يمكن الخدمات بنكسب فيها اكتر وقطع الغيار بنكسب فيها اقل. فبنبقى عايزين نعرف كل عروض الاسعار اللي طلعت للعربيه دي فيما يخص قطع الغيار، لانها لها مؤشر مختلف عن كل ما هو يخص الخدمات اللي هي خدتها، عشان دي ليه مؤشر في ارباحي وفي ذهني اكبر شويه. فتقدر تشوف العروض الاسعار كلها الاثنين على بعض، او تشوف عروض الاسعار لقطع الغيار فقط، او عروض الاسعار، وكذلك طبعا الفواتير بقى وفواتير الشراء واوامر الشراء والايه. هتلاقي هنا برضه اهوت اوامر فواتير شراء للسبير بارتس، يعني هي جات لي وانا اشتريت لها قطع غيار ليها هي مخصوص يعني. فنعرف كم مرة حصل حالة إن قطعة الغيار اللي محتاجها للعربية دي مش موجودة عندي، واضطريت إن أنا أشتريها أثناء وجود العربية عندي، ما كانش عندي مخزون من القطعة دي. ونشوف طبعا إيه الفواتير بنفس الرؤية اللي إحنا شفنا بيها دي، برضو بنقسم الفواتير الأجزاء اللي هي كانت سبير بارت، قطع غيار بس طلعت في الفواتير، أو الفواتير كلها على بعضها، وكذلك الإيه الفواتير الشراء والفواتير بتاعة المشتريات خدمات، اذا كنا برضو استعنا بحد من الخارج يعمل خدمه. زي انا مثلا ما بعملش السمكره عندي، فالعربيه فيها من ضمن الشغل سمكره، فانا جبت حد من بره يعمل للعربيه سمكره، فعايز اعرف عدد السيرفيسز اللي انا بشتريها للعربيه دي يعني. طبعا البروفايل بتاعها يشبه كتير بروفايل الشركات اللي بتنافسنا في تقديم التطوير اللي زي ده، لكن هتشوفوا عليه ايه اجزاء مختلفه في استخدامه بعد كده ان شاء الله معانا. منها الايه الاكسترا ايمج، دي من الحاجات الايه الاضافيه اللي احنا بنضيفها، ودي موجوده عند غيرنا. لكن من فين بنضيف الصوره دي؟ احنا بنضيفها اثناء الاستخدام. ده دايما بنلاقيه موجود في البيزنس بتاع العربيات، ان العربيه ما بتيجي حضرتك تستقبلها في الاستقبال، بتصور العطل بتاعها قبل وبعد عمليه الصيانه في كل مره بتستقبلها فيها. فالصوره دي ما بتتحفظش من ملف العربيه، رغم انك ممكن تحفظ صور من ملف العربيه، لكن الصور دي في طبيعه البيزنس ان احنا بنقابل اضافتها اثناء الايه الفرصه البيعيه نفسها، او استقبال العربيه في الاستقبال يعني. طيب، ندخل بعد كده. طبعا ده موديول كبير عملناه، مجموعه من المنيو والتقارير الخاصه بالتحليلات بتاعه عمليات البيع ومش عارفين ايه، وتعريف طبعا بعض الحاجات اللي هنحتاجها في شغلنا بعد كده، زي موديل العربيه والبراند والنوع الموتور بتاعها ونوع المركبه، لانه ما بيشتغلش عربيات بس، بيشتغل المركبات كلها بقى، بغض النظر هي باص، هي كار، هي موتور سايكل او كذا او كذا. ندخل بقى بدايه شغلنا كله، ان انا جالي يعني ليد، جالي حد في الاستقبال. طبعا بنكريت الاول البروفايل بتاع العربيه ونربطه بالايه بالكلاينت بتاعه والكاستمر بتاعي،
وبعدين بمجرد ما بختار الكاستمر بيفلتر لي كل الايه الداتا بيز بتاعت بروفايل العربيات او المركبات، يجيب لي بس مركبات في هذا العميل اللي انا اخترته. طيب انا بعمل له على السريع اهوت فرصه جديده، وبعدين طبعا بيقول لي دي ورك شوب، لان ممكن اشتغل بقى فرص بيعيه عاديه ما هياش ورشه، ما هياش ورشه استقبال، فيبدا يخفي لي بعض الايه الحاجات اللي مش محتاجها. طبعا انا بعرف فريق عملي. الطبيعي ان السي ار ام بتاع اودو ليه فريق عمل اللي هم الناس المتعرفه فيه، فريق البيع. فانا عندي فريق مبيعات بيشتغل في الاستقبال ولكن بيخدم على فرق فنيه، الديفولت بتاعها مين؟ فبنعرف اكتر من فريق فني وبنقول الديفولت كفريق فني اللي دايما بيستخدم مع فريق البيع ده هو الايه؟ الريبير تيم رقم واحد مثلا، ده بيبقى جواه المدير بتاعه، مدير الورشه. انا عندي ورشه اثنين ثلاثه، فممكن ايه، او عندي جوه الورشه بتاعتي اكتر من مدير فريق عمل او مدير لاكتر من تكنيكال. فبعرف مين هم التكنيكال الخاص بالريسبشن، الفنيين بتوع الاستقبال، ومين الفنيين اللي هيشتغلوا، لان المهنه دي مختلفه في صلاحياتها عن المهنه دي، وده معرفينه في الصلاحيات. ده الراجل بتاع الريسبشن او اكتر من واحد بيشتغلوا عندي في الريسبشن في الفريق ده كفنيين، ودول الفنيين بتوع الشغل نفسهم اللي هيصينوا العربيه او كده. طيب فنرجع الفرصه بتاعتي. انا اخترت الزبون، اخترت الايه، وادي الاوبورتيونيتي حاجه، واقول والله ده جاي يعمل مثلا صيانه ال 10000 او كده. وبعدين ندخل على الايه الريبير تيم، ومين اللي هيشتغل في الريسبشن بتاعي. لو انا يوزر مبيعات هيختارني اوتوماتيك هنا. طيب نرجع ويوزر مبيعات، واكون كمان متعرف از ايه تكنيكال ريسبشن جروب بوليسي، متعرف في الصلاحيات. ندخل على اد، ضفها، ممكن اد وايديت، الشغل العادي خالص بتاعك اللي انت عارفه السي ار ام بتاع اود. ولكن ايه، احنا مشينا في شاشات وطورنا حاجات. من ضمن الحاجات ان انا وانا عندي عربيه اهوت بشتغل فيها، ضفنا سطور اصناف ما كانش اودو فيه. طبعا كل ده احنا ايه طورناه، يعني مش موجود في اودو سي ار ام. منها ان انا قدرت اضيف سطور لتعريف بقى الاصناف والخدمات اللي بنشتغل بيها. ولو الكاستمر ده مربوط ببرايس ليست هتلاقي الايه الاسعار هنا اتغيرت اوتوماتيك وفقا لهذا العميل. يعني في برضه بعض الايه مراكز الخدمه عاملين عقود مع مصانع وشركات عندهم اسطول نقل، فبيصينوا العربيات بتاعتهم وفقا لسياسه اسعار مختلفه عن الزبون العادي. او انا الزبون واخد العربيه مني، شاري العربيه مني وضمانها عندي، فليه سياسه تسعير مختلفه عن الزبون الايه اللي مش واخد ضمان من عندي او كده. فدي واحده من الحاجات. في عندي كمان علشان ممكن يكون عندي ضغط شغل، فاحنا عاملين حاجات جاهزه. يعني صيانه ال 10000 لو انت اخترتها السيستم يعبي لك الاصناف ايه اوتوماتيك. ده واحده من الحاجات. نشوف كده ازاي القصه دي الاول. ده ورك شوب، ادي الكونتاكت بتاعي، وطبعا هي جايه لي كوركتيف ولا بريفنتيف، يعني هي جايه صيانه وقائيه ولا تصحيحيه. اداني من ضمن التطوير كمان رقم تيكت، وطبعا هنا بتسميه زي ما انت عايز، تيكت نمبر كذا، ريسبشن نمبر كذا، وهكذا. فممكن تعمل لكل فريق عمل اسلوب سرياله مخصص ليه للتيكت اللي بتخش عليه. تمام، علشان طبعا كمان في ناس بتطبع تيكت نمبر للعميل وتقول له امسك ده في ايدك، اما ننادي على التيكت نمبر بتاعك تعالى استلم عربيتك. فده من ضمن الحاجات اللي هي اداريا مطلوبه، التيكت نمبر بتاع الاستقبال للعربيه. طيب من ضمن الحاجات ان اودو كان بيتوقع لك الريفينيو اوتوماتيك، احنا خليناه ايه يتوقعه بناء على معادله ايه الاصناف والخدمات اللي انت هتختارها معانا هنا. طيب في بعض الاحيان بيجي الزبون يقول لك سعر لي، وبعدين اديني برنت علشان اوديه لشركه التامين الاول. في بعض الاحيان كمان بيبقى عايز البرنت ده، انا مثلا شركه التامين هتتحمل مثلا 80%، فبقول لك اعمل لي عرض سعر ب 125% ب 120%، اديه برنت او اديه لشركه التامين، بحيث من الاخر كده شركه التامين تتحمل ال 100%، فزود لي الاسعار شويه. فطبعا هنا في السي ار ام انت لما بتنشئ منه عرض سعر، بتنشئ منه عرض سعر ممكن تحط فيه الاسعار الحقيقيه اللي انت هتشتغل بيها، وتبقى سايب الفرصه بالسعر وتطبع. فطبعا اودو سي ار ام ما فيهوش طباعه لنموذج الفرصه زي طباعه نموذج عرض السعر، فعملنا نموذج ايه طباعه تقدر تطبعه
الاستيميتد ورك كوست، التكلفه المبدئيه للعربيه دي. طب في ناس مش هتعمل عندي خدمه صيانه، هو جاي يعمل خدمه فحص العربيه، يبقى ممكن يدخل معايا في حاجه تانية خالص اللي هي الفيكل ايه انسبكشن ايتمز. دي برضو بدل ما تعبيها صنف صنف كده، فممكن تعبيها من خلال تمبلت. الكلام ده ايه هنشوفه قدامنا في الشاشه بتاعتنا. يبقى انا قدرت اعبي التمبلت بتاعتي اهي بتاعت الانسبكشن، ودي ممكن تعرف اكتر من تمبلت، تمبلت للسيدان، تمبلت للعربيه كذا، تمبلت للمركبه اللي هي مثلا موتوسيكل، تمبلت للباص، وهكذا زي ما انت عايز. عرف اكتر من تمبلت، سلكت التمبلت المناسبه ليك، وبعدين هتلاقي اوتوماتيك الايه سطور الفحص نزلت قدامك. انت اللي معرف الكلام ده، واحنا عاملين لك تمبلت بتنزل في السيستم اوتوماتيك، ممكن تقيس على ذلك تدبلكيتها، تعمل اكتر من نسخه منها وتعدل ويبقى عندك نسخ كتير لكذا موضوع. هنا التمبلت باختصار، انت عايز تتكلم عن السيكتور اللي اسمه مثلا البريكس، ايه بقى حضرتك الادجستمنت بتاعها ايه، باص ولا فيل، ولا عندك اكتر من اختيار، يس باص ويز نوتك. طب اديني ايه هي النوتك، لو باص ويز نوتك فالنوت ممكن تكتب هنا ملحوظه، يعني ايه اوكي بس معانا ملحوظه، لا نوت اوكي نيد بريبير اكتب. فهنا ده كمان بتقدر تطبع. طيب وعندنا الوان، يعني هو لو مثلا باص ويز نوتك ممكن تديله لون، ولو باص من غير ملاحظه ممكن تديله لون تاني، وده بيبقى متعرف في البند نفسه، في سياسه تعريف البند نفسه الوان ايه، وممكن ترفق له صوره. في بعض البنود من دي بيبقى لها صوره، يعني انا ممكن بفحص لقيت مثلا خدش في الازاز، فهنا بقول والله انا عندي الازاز مقبول، ولكن مع ملاحظه ان هو في خدوش، او البود بتاع العربيه فيه خدوش جانبيه، فممكن اكون عايز ارفق صوره للخدوش وهكذا. فبعض البنود ممكن تكون في الفحص عايزه ايه ارفاق صوره، فاوكي ده موجود، والايه ادي المعيار اللي احنا بنعرف بيه فنيا الايه الانسبكشن بتاعتي. وطبعا نقدر نحفظ ده وندي برنت للانسبكشن ريبورت اللي عندي. شوف نموذج الطباعه شكله ايه. فطبعا هنلاقي هنا في حاجه جميله اتعملت التيكت نمبر ده ممكن مع الناس اللي عندها شغل سريع برضو، ممكن ايه بدل ما يبحث عن التيكت نمبر بالرقم ممكن يسكانه بالباركود. يعني لو انا طبعت الانسبكشن ريبورت ده ومشيت ورجعت لحضرتك بيه تاني، ممكن تطبعه. ده عملناه في كل الريبورتات الخاصه بالمركبات، سواء ده او الاستيميشن كوست او كده. عملنا الايه التيكت نمبر ليه باركود، والعربيه متكوده عندي في السيستم ولها باركود، ممكن تبحث عن العربيه بالباركود عشان سرعه الايه البحث ودقته، بدل ما تقعد تكتب العربيه رقم اللوحه كذا الشاسيه كذا، ايا مكان انت بتعرفها على تركيبه شكلها ايه من البيانات، فهو بي ايه بيجنريت ليك باركود عشان يسهل معاك العمليه بسرعه. طبعا ادي الايه الانسبكشن ايه ريبورت بتاعي، إيه والله اسم البند اللي انت فحصته ومعمول بالايه بالكاتيجوري، انا عملت بريكس والله ادي البنود بتاعت البريكس، الفيول سيستم بتاعي كذا، وضع التانك كذا، زي ما انت عايز. دي بنود انت اللي بتعرفها وانت اللي بتعمل السيكتور، احنا عاملين لك ايه تمبلت حاجه كده مننا كنموذج، ممكن ايه تقيس على ذلك وتعمل اي نماذج انت محتاجها، او تنسخ النموذج ده وتعدل فيه وتنشئ منه اكتر من نموذج، هيطلع لك النموذج اللي انت اخترته للعربيه في الطباعه. تمام، ده نموذج للطباعه. وطبعا في هنا ايه توقيعات، بيجيب الاسامي بتاعت اليوزرز اللي انت اخترتها، مين هو في الفريق التيم بتاعك اللي اخترته على الحكايه دي. الراجل اللي اشتغل لعمليه الفحص يجيب لك اسمه، ومتوقف على ان هو يوقع بالايه بالتوقيع بتاعه، او الراجل اللي هو مدير الايه الصيانه ويحط التوقيع بتاعه وتطبع له ده. فده واحد من الحاجات اللي اتعملت. طيب نبدأ نقول ايه حاجة تانية. طبعا ادي لو هو طلب من حضرتك الايه شركة التأمين، يبقى هتشتغل مع شركات التأمين، واحنا عاملين في تعريف العملاء والموردين ان بتقول له ده شركة تأمين ولا لا، علشان طبعا ايه. وطبعا في حاجة تانية كمان، هو سبلاير للمركبات ولا لا، علشان اما تيجي تدور عليه سبلاير للمركبة او تدور عليه في شركة تأمين، يقلل لك عدد الايه الناس اللي بتظهر قدامك، بيسهل عملية البحث عنه.
طيب يبقى انا ممكن هنا عرفت ان انا هعمل خطاب موجه بعرض سعر لشركه التامين الفلاني، هيطلع اسمها في البرنت، وهنشوف دلوقتي لو عملنا ايه مثال كده بسرعه لخدمات، اي خدمات كده. انا مثلا هغير له فلتر، هعمل له مثلا خدمه صيانه ال 20,000. بتنزل الايه الاسعار بتاعت الاصناف والوصف الكامل بتاع الايه البند، وممكن تعدل عليه. ليه بقى؟ في واحد قال لك ايه مثلا، قال لك انا البوجيه دي بتمشي مع العربيه التويوتا كرولا، وبتمشي برضو مع العربيه مثلا الميتسوبيشي. فانا الزبون جاي لي بميتسوبيشي، فانا مش عايز يطلع له، واخترت الايه القطعه دي بس بتاعت الكورولا، فمش عايز الوصف الاسم اللي يطلع له في الفاتوره انها بتاعت الكورولا، او العكس. فانت هنا ممكن الايه الديسكريبشن يطلع لك ان ده مثلا بتاع الكورولا، فممكن تغير هنا وتقول ده ايه، او تدي بيانات تانية خالص. فكده انت قدرت تستخدم نفس كود الصنف مع اكتر من عربيه. تمام. قس على ذلك بقى حاجات كتير في دماغك في شغلك يعني، تقلل معاك تعريف الاصناف. اذا كنت ايه عايز تستخدم الديسكريبشن تغيره كل مره حسب الحاله اللي قدامك دلوقتي. طيب فاللي بيطبع، وده طبيعي في اودو في بقيه السيستم كله، اللي بيطبع الديسكريبشن مش الايه مش البرودكت نيم، عشان ده اشمل، لانه من ضمن الاسم ده اسم البرودكت نيم نفسه موجود. طيب خلاص سعرنا، حطينا خصمنا ضريبتنا بتاع، ده شكل عادي خالص زي العرض السعري بتاع اودو في التصميم، ولكن احنا ضفناه جوه السي ار ام، ما كانش موجود. اتكلمنا عن واحده ايه السطور، اتكلمنا عن الانسبكشن. طيب لو هنشتغل في العربيه، انا عندي ملحوظات ممكن يكتبها الراجل الفني اللي هيشتغل فيها في الريسبشن عندي. فهنا انا عندي ايه، الريسبشن ممكن يسيب ملحوظه. طب لو هو العربيه عندي اكتر من مره موجوده في نفس الاوبورتونيتي دي، فحصوها النهارده يعني فيها شغل كتير يعني، فحصوها النهارده هيفحصوها بكره وهكذا، او فحصوها في اوبورتيونيتي وهيشتغلوا معاها تاني في اوبورتيونيتي تانيه جديده. فلو هي اتعمل لها قبل كده ملاحظات، السيستم يجيب لك اخر ملحوظه، او اخر ملحوظه اوتوماتيك هتطلع قدامك. اخر ملحوظه اتكتبت عن العربيه دي هتطلع قدامك. مفيش ملحوظات خالص هتطلع فاضيه زي ما قلنا كده. فطبعا هنا ويقدر يخش يضيف، فهو لما بيضيف ما بيمسحش الملحوظه اللي ظاهره قدامه، لا، السيستم لما يلاقي الكلام اللي بتكتبه ده جديد ومختلف عن الكلام اللي كان موجود، فبيقاد ملحوظه جديده في تيبل عمال يشيل الملحوظات اللي بتكتب عن هذه السياره، فهو ما عملش اوفرايت على الملحوظه اللي بتبقى ظاهره قدامه. وده اسلوب موجود ومتبع في حاجات في اودو معروفه زي الفليت مانجمنت وكده. طيب مين اللي هيشتغل معايا في الورشه؟ فطبعا التكنيكال اللي هيشتغل يقدر يحط الايه الملحوظه بتاعته، الريسبشن تكنيكال اللي هيشتغل يحط الملحوظه بتاعتي. طبعا انا كريسبشنست ممكن العملاء تبقى صعبه عليا شويه، فاستدعي واحد فني كمان معايا، فاصبح انا بتاع استقبال، فني استقبال، ومعايا واحد فني اشتغلنا في العربيه في فحصها وتحليل مشاكلها، واحنا بنعمل لها دراسه لعرض السعر اللي هنقدمه للعميل قبل ما نشتغل الموضوع يعني، لو احنا محتاجين ده. فده متوفر معايا الملاحظات بتاعه الثلاث افراد، المدير والفني وفني الاستقبال. طيب في عندي هنا كمان صوره اقدر ارفقها، زي ايه؟ زي الصوره اللي احنا موجود دي، طبعا واحده تمبلت. المفروض ان في صوره زي بتبقى موجوده قدام حضرتك، وتيجي تقول والله انا ايه الصوره دي، انا عايز اعمل لها ايه، اعلم كام علامه على، ممكن تسيف اللي موجوده كتمبلت دي، وتقول انا عايز اعمل لها علامه ايه مثلا. هنا كده انا هشتغل في الجزء ده مثلا، وتسيف، اخدها ارابلس اللي موجوده دي بالثانيه. تمام. فاصبح ايه، دي العربيه اللي انت هتشتغل فيها. وده الناس اللي بيشتغلوا في مجال العربيات عارفين الصوره دي بتعني بالنسبه لهم ايه، وعلامات الاكس ده بيحدد عليها الاماكن اللي هشتغل فيها، كلام بديهي يعني. طيب ده واحده من الحاجات اللي احنا ضايفينها. طيب انا قلت لحضرتك احنا ممكن نصور الايه العربيه كذا صوره. العربيه دي جايه لك مخبوطه، العربيه دي جايه لي في مشكله، ممكن اصور واحد واثنين وثلاثه واربعه وعشره 15 صوره، وكل صوره ادركها عندي. الذاكره ما بتشيلش بتاعت الانسان، فلازم نقول كل صوره بتعبر عن ايه. فممكن تقول دي صوره
الايه مثلا الاكسدام الخارجي من الناحيه اليمين، صوره الاكسدام من الناحيه الشمال، صوره الباب، صوره الباب الشمال، صوره الباب اليمين، صوره الباب الخلفي، صوره الباب مش عارف، صوره الكذا. فهنا ايه تعرف الصور، وتحط لها ممكن كمان تاريخ، دي يوم 2 28 2 2 كان الباب الشمال بهذا الوضع، لان برضو ممكن بعد سنه الباب الشمال يجي شكله متغير او حلو او كده. فتقدر ايه تقاد اكتر من صوره. طبعا انا يعني بدي مثال كده، ايه صوره اي بتاع كده خلاص دي اتضافت في ملف العربيه. صور بقى ضيف زي ما انت عايز، صور العربيه زي ما انت عايز، الناس اللي بتشتغل في الورش عارفين الكلام ده. ودي الانترنال لوت اللي اساسا كانت موجوده في اودو سي ار ام من غير اي تعديل. ودي معلومات ايه اكتر. الاثنين دول اودو موفرهم من فتره، احنا ضفنا عليهم بقى كل اللي احنا شفناه ده. طيب ادي احنا موجود عندنا كده عرض سعر ونازل وبالضريبه وتمام التمام. قلنا الرقم ده اودو كان بيخترعه كده من عنده بناء عليه الله اعلم يعني. المهم الرقم ده اصبح بيجي بناء على معادله ايه الخدمات الفعليه فعلا اللي العربيه تاخدها والاصناف اللي هتاخدها باجمالها اللي تحت. قال لك يبقى اذا ده الاكسبكتد ريفينيو بتاعك المتوقع كايراد انك انت ايه تشتغل بيه. طب افرض انا بند من البنود دول اللي انا هشتغلهم في العربيه، زي مثلا الفلتر بتاع الهواء ده ما هوش موجود عندي، فاقدر انشئ بيرشيز اوردر من الفرصه. اشوف كده الناس في السوق بتقول ايه، لان انا عايز اسعر سعر بيع وفقا لاخر سعر موجود في السوق. فممكن ابعت لفندور واثنين وثلاثه اكتر من فندور، ابعت لهم طلب ايه استكشف بيه كده الاسعار الجديده ايه. فهو اختار لي اوتوماتيك الصنف اللي هو متعرف انه بيتم شراؤه. يعني لو الصنف الخدمه اللي تحت ده انت قلت بتشتريه هيضمه. انت عارف ان اودو فيه ايه، طب الصنف ده مخصص للبيع فقط ولا الشراء فقط ولا بيع وشراء وهكذا يعني. فتقدر ايه تقول الكلام ده في تعريف بيانات الصنف. هنا بقى اما تيجي تنشئ امر شراء هيشوف من التيبل ده الاصناف اللي احنا قايلين انها بتشترى. اللي لا يشترى ما خلاص ما تبعتوش لحد. طب نبعت كده طلب كده للموردين يقولوا لنا الدنيا فيها ايه. انشأنا. طيب نتفرج عليه ايه المعلومات اللي راحت له اوتوماتيك من الفرصه اللي قدامي. ادي البيانات العربيه نزلت اهي، ونزل معاها كمان ان نفس المعلومه اللي موجوده في الاوبورتيونيتي ان هي مينتنانس تايب بتاعها كوركتيف. وادي العربيه وطبعا الفندور اللي احنا اخترناه وشويه البيانات الخاصه بالعربيه كلها. وهتلاقي ورقمها ومش عارفين ايه. طيب وراح الايه الفلتر اللي مطلوب. بص هنا السعر 350. السعر اللي كان هنا انت بتقول هتبيعه بكام؟ ب 800. فاذا السعر اللي راح لطلب الشراء مش السعر اللي انت بتبيع بيه، راح له السعر اللي انت بتشتري بيه من نفس المورد ده لو كنت اتعاملت معاه قبل كده، او الستاندرد كوست لو اول مره تتعامل مع هذا المورد. طب دي واحده من الحاجات اللي هي مش بس ان انا بنشا ارض سعر او طلب شراء وخلاص، لا بننشئه بالاصول بتاعته بالصح بتاعه. لان كتير بتقدر مع برامج منافسه بالزرار ده، في برامج بتتباع له لوحده. فطبعا ايه القصه دي هنا فيها المعايير الفنيه المناسبه. خلاص خلصنا كده وعرفنا وعرض السعر جه. وطبعا ممكن تكمل بقى دوره المشتريات العاديه في اودو، اللي هو اما بتعمل كونفيرم اكد المعلومه اللي هتروح للمخازن برضو ان القطعه دي جايه، علشان برضو ممكن تشتري اكتر من قطعه شكل بعض. بس انت عارف ان دي، وبتقول المعلومه دي كمان اللي بتاع المخازن وتفتيري خد بالك دي جايه للعربيه رقم كذا، عشان بتاع المخازن لما ياخدها يروح يبعتها للفني اللي ماسك العربيه دي بيشتغل فيها. علشان ايه؟ لو زميل ليه طلب نفس قطعه الغيار ما ياخدش دي، لا دي جايه العربيه تانية. فبتروح معلومه الايه العربيه في الحركه المخزنيه. طبعا هي موجوده في امر الشراء اهي، بس عند الاستقبال المخزني يبقى الراجل كمان بتاع المخازن عنده معلومه هي جايه طبعا لمين وامر الشراء ايه وجاي لعربيه مين. يقوم يروح دور على العربيه، ما يروحش يدور هو امر الشراء ده بتاع ايه، لا. فطبعا اوضه رابط بامر الشراء، بس ما يروحش يدور بقى بامر الشراء ده بتاع ايه ونشوفه مع مين ومين الموظف اللي ماسكه، لا. هو يروح على العربيه دي في الصاله يبقى ده الايه برقم اللوحه بتاعها اهو، يقول له اتفضل القطعه يستلمها او كده. المهم ان هو يبقى ايه عارف. طبعا احنا ضايفين في الدوره دي كمان حكايه البارت نمبر. لو عندك قطع غيار بتدور عليها وتشتريها بالبارت نمبر، هتلاقي في فيديو شرح البارت نمبر على القناه بتاعتي. وبرده في للاوتو في البرودكتس دي شرح اللي هو انا ممكن اقول صيانه ال 10000 فيها
تغيير زيت، تغيير فلتر هواء، فيها خدمه صيانه ال 10000. حط كل البنود اللي انت عايزها. فهنشوف ده كمان في المبيعات، اما تختار الايه الصنف ده ينزل لك الحسبه دي كلها اوتوماتيك. طيب استقبلنا، استقبل نسيف على الكلام ده، بيتربط بالعربيه. كل اللي انت بتعمله اتربط بالعربيه. ننشئ كمان فاتوره الدوره العاديه بقى بتاعت اودو خالص، ونحط ديت، نسدد. كل اللي انا بعمله كده بالماوس من ترانزاكشنز اتربطت بالعربيه، علشان تعرف من العربيه ايه اللي حصل معاها في السيستم. هتلاقي كل الفيلم ده متسجل في العربيه بتاعتي. يعني انا دلوقتي اقدر اروح على العربيه دي، هلاقي الايه اللي انا عملته. الفواتير من شويه في اول الفيديو كانت عندي فاتوره، هتلاقي الفاتوره الاخيره دي موجوده عندي اهي، اللي هي كانت بال 350 اللي شفناها. فهتلاقي كل وعروض الاسعار والقيود المحاسبه اللي طلعت على القصه، كل حاجه في الحسابات، في الفواتير، في المخازن، هتلاقيها ايه موجوده عندك في الملف بتاع العربيه. طبعا النهارده حصل معاها ايه، بكره حصل ايه، جت بعد سنه، جت بعد 3 شهور، كل حاجه بتتسجل مع البروفايل بتاع العربيه. طبعا كمان في الكاستمر بتاعي هتلاقي هنا العميل نفسه كل العربيات بتاعته لها ايه، لها فولدر عربيات. زي مثلا العميل ده معاه عربيه واحده، فيقول لك عدد الفيكلز اللي مسجله مع العميل ده واحده، وتقدر تتفرج على تفاصيل اللي ايه. لو عنده اكتر من عربيه يجيب لك ليست، واحد بيجيب عربيته وعربيه مراته وعربيه ابنه، مصنع متعاقد معاه على اسطول النقل بتاعه، فتقدر تتفرج على كل العربيات اللي بتيجي، ولو حتى عربيه او اكتر لهذا العميل من بيانات العميل نفسه، تتفرج عليها ايه العربيات اللي ايه اللي جت، وايه مواضيعها، وايه حكايتها. فدي واحده من الحاجات اللي ايه التطوير اللي عملناه. طيب خلصنا القصه دي وعملنا امر الشراء، فاصبح كمان امر الشراء اللي انشاناه من الفرصه. لسه انا لسه ما رحتش عملت عرض سعر رسمي، انا عملت عرض من ورشه الاستقبال، لسه انا ما اشتغلتش ولا دخلت ولا اديته عرض رسمي، اللي هو بنقول له ايه العرض المبدئي، لان ممكن تدخل جوه الورشه يفحصوها بعمق، الدنيا تتغير خالص خالص خالص. الاصناف والخدمات وكل حاجه ممكن تتغير، والسعر يتغير، والحدوته كلها تتغير في الورشه جوه، اللي هيبقى عندها بقى العرض السعر الرسمي الفاينل اللي هيشتغل عليه ويفوتر عليه. هذا بنسميه كده يعني عرض سعر مبدئي. تعالى بقى نطبع عرض السعر المبدئي، وقلنا في السيناريو بتاعنا ممكن نختار كمان ايه شركه تامين. طب تعالى نشوف الاستيميتد ورك كوست ده ايه اللي عندي بقى. الكلام ده اتكلمناه في قبل كده واحنا بنطبع الايه الانسبكشن ريبورت. قال اسمه لك اتنين تيبل، ما هو قطع غيار ايه، وما هي خدمات ايه. فعملنا تيبل الحاجات اللي هي معرفه كبرودكتس هتتراكب مخزنيا، دي بنسميها قطع غيار. والحاجات اللي متعرفه كاصناف خدميه زي اعمال الصيانه بقى اللي هنعملها بايدينا خدميه، دي عملناها في تيبل لوحده، عشان حتى العميل وانا كمان نبقى فاهمين ايه الحاجات اللي هنعملها بايدينا، وايه قطع الغيار اللي هنوفرها له. تمام. بحيث برضو لو هيبقى في فصال ولا هيبقى في خصم، يبقى انا ما اقدرش اديك خصم في قطع غير اللي انا بشتريها، لكن انا ممكن ايه يبقى عندي مرونه في بنود زي دي. يعني حاجات بتبقى محتاج، واديني واحد توقيع لان دي رايحه لشركه تامين، فاديني واحد توقيع هنا وواحد توقيع هنا، عشان هنبعت دي ايه على شركه التامين، واداك هنا اسم شركه التامين اللي الخطاب ده هيبقى موجه اليها. تمام. ندخل على اللي بعده. ايه اللي بعده؟ ان انا واقف كده خلاص جالي اوكي من العميل بتاعي، يلا نشتغل. طيب في هنا سينيور ليدز كمان، ان هو ده اودو بطبيعته، وعشان كده استخدمنا السي ار ام، لانه في حاجات كتير منها طبعا جدوله، ممكن زي البوكينج، في ناس بتشتغل انك قبل ما تجيلي تعالى اعمل حجز، فممكن يعرف فرصه ويحط لها بوكينج ديت. خلاص، وتقدر تتفرج من البوكينج ديت بتاع النهارده ايه الحاجات اللي جايه لك الصبح كده، تبقى عارف جدول الحاجات بتاعت اللي الناس حاجزاه، وده اوريدي موجود في سي ار ام اودو. فعشان كده بنينا الجزء المهم من تطويرنا بتاع الاستقبال جوه سي ار ام اودو، عشان نستفيد من العظمه بتاعت الامكانيات اللي موجوده في سي ار ام اودو، والتقارير اللي فيها نستخدمها كتحليلات للفرص اللي بتجي لنا وكلام زي كده في الصيانه، استقبال الصيانه. طيب
يبقى انا واقف على ان انا مثلا هقول والله انا خدت الفرصه دي وبعدين ان انا اقول له تعالى ايه نعمل لك واحد كوتيشن. لما تعمل كوتيشن شكل مع عمليه انشاء الايه البيرشيز اوردر، راحت برضو كل المعلومات بتاعت العربيه اللي موجوده في طيب. القصه بتاعت اللي هو ازاي اعرف، هو احنا للاسف لسه ايه ما ضفناهاش في السي ار ام، تبقى موجوده ان شاء الله، بس احنا ضفناها كمثال كده دلوقتي في الكوتيشن. ان انا لو عايز افضي كل الاصناف دي واعبيها من تمبلت كلير اول، فضي لي كل ده وعبي لي بداله دي، عبي لي دي واديها. فضاف لي هنا، ده اللي انا بقول لك بسرعه ممكن تضيف. انا عارف صيانه ال 10000 ايه اللي انا هعمله، انا عارف صيانه مش عارف ال 20000 ايه اللي هعمله، انا عارف الصيانه الفجائيه بتاعه الموضوع الفلاني ايه اللي هعمله. فممكن تبقى محضر ده جاهز مسبقا، وتيجي تسهل على نفسك ايه وتضيفه كده بسرعه عندك. وتضيف عليه، يعني ممكن اضيف عليه كمان من هنا، او اضيف عليه كمان ايه، اضيف عليه كمان واحده تانيه تمبلت تانيه واقول له ادها لي. فده غير التمبلت بتاع اودو اللي موجود في المبيعات، بتاع اودو اللي موجود في المبيعات بفضل التيبل بالكامل ويعبي البيانات من جديد. لا ده بيقاد على اللي موجود. طبعا انت معاك اوبشن انك تقول له فضي لي كله خالص، واللي هبعته لك ده ضيف ده فوق ده فوق ده. المهم ان ده مشروح في فيديو كامل هنا مدته دقيقه يعني. نرجع. يبقى كده ينفع ان ما اللي انا عملته في الفرصه البيعيه لما الناس جوه في الورشه يشتغلوا ممكن يشوفوا موضوع مختلف، يتفاجئوا بحاجات تانية غير اللي كان التشخيص اللي شخصناه في الفرصة. فيقدر يقدر ويلعب ويغير ويقدم عرض سعر للايه للعميل تاني مختلف خالص، ويبعته بقى بالايه بكل الامكانيات اللي موجوده في عروض سعر الاول. طيب وانا هنا اما الدنيا اتغيرت معايا، وارد ان انا برضو انشئ بقى ايه ريكوست فور كوتيشن، طلب شراء تاني. لان اللي عندي بقى ايه كنا عاملين طلب شراء على صنف، لا مش هنجيبه ده، احنا غيرنا الحكايه كلها مثلا. فينفع تقول له ايه انا عايز انشئ طلب شراء تاني، وبعدين اقول له التكنيكال بتاعي واقاد الايه الحاجات اللي انا عايز اجيبها. فهنا انت ممكن تجيب حاجات بره الصندوق خالص اللي موجود، او تجيب نفس الحاجات اللي موجوده. هينشئ لك طلب شراء بنفس الطريقه اللي انشانا بيها واحد ايه من شويه. طيب الراجل اشتغل معانا، العميل قال له ايه بقول لك ايه انا عايز اضيف بند مثلا، انا نسيت اقول لك عليه، فضاف بند كويس مثلا، يعني اي بند من دول نختار. فلما اضاف عندك امكانيه انك انت لما تروح لعرض السعر اللي موجود ده، ممكن تقول له ايه طير كل اللي في التيبل، طيره لك، وقول له اعمل لي ابديت من الايه اوبورتيونيتي من تاني، عبالك الاوبورتيونيتي وحدث البيانات من جديد. بدل ما تنشئ من الفرصه البيعيه عرض سعر جديد، ممكن على نفس العرض اللي انشأناه من كده لو في اي تغييرات حصلت ممكن تقول له احنا لسه ما اشتغلناش بقى اهو. فممكن تقول له ايه روح على نفس عرض السعر اللي موجود، حدث لي الموضوع اللي فيه خلاص. فده موجود من ايه من ضمن التحديثات اللي عملناها في العلاقه ما بين السي ار ام وما بين الايه الكوتيشن. طيب بنكمل دورة شغلنا عادي في المبيعات بتاعت اودو. اعتمد اللي هو مخزن يروح للمخازن، اللي خدمي لا سلم برضو معلومة الايه العربية راحت، وده كله اتربط بالعربية، حصل معاها ايه بقى بيع وشراء ومخازن وفلوس اتقبضت وفلوس اتصرفت وفواتير شراء وفواتير بيع وهكذا. الفيلم الكامل اللي هتعمله. كمل حكايتك مع اودو، تعالى ننشئ كمان فاتوره مبيعات. هنلاقي برضو فاتوره المبيعات من الايه عرض السعر بتاعي، كريت لواحد انفويس برضو بعت معلومه الايه العربيه ونوع الصيانه والكلام ده كله متطور، ويعمل لي واحد كونفيرم ويكمل عادي بقى في الدوره بتاعتك وقبضنا وكل حاجه. كل ده اتربط بالعربيه، كل اللي حصل ده اتربط بالعربيه. بس انا عايز ارجع بقى هنا ايه في نموذج طباعه عاملينه. طيب عندي هنا حاجتين اهوت. لو انا عايز اطبع انسبكشن ريبورت، واحنا شفنا مثال ليه موجود في السي ار ام، لو انا بعمل مع عرض السعر، وطبعا نفس الكلام برضو بتاع الايه بس طبعا الصوره اللي جت لي هنا هي الصوره اللي متصوره في الاستقبال. يعني انت في السي ار ام بتاع اودو لا بيبعت صوره ولا بتاع، احنا من ضمن التطوير بقى اللي معمول ان خليناه يستقبل صوره
صور للعربيه، الصور بتاعت العربيه اللي صورناها دي وحطيناها في الفرصه، بتروح اوتوماتيك تترحل عند الايه الناس بتوع المبيعات. التقارير الفنيه كمان، طبعا الانسبكشن ايه ريبورت بتاعي اهو، ده نفس الانسبكشن ريبورت اللي احنا عملناه للعربيات اللي ما كانت في الاستقبال. لو انت بقى جوه فرشه الصيانه عايز تعدل عليه، شايف في الفحص حاجه تانية ما كانوش شايفينها في الاستقبال، ولما انت فكيت شفت حاجه، ممكن تحط ده في الانسبكشن ريبورت بتاعك او تقرير الفحص بتاعك وهكذا. فطبعا عملنا استقلاليه، رغم ان هو البيانات اللي اتعملت في الفرصه بتتنسخ وتترحل لعرض السعر اثناء انشائه بالكامل. كل البنات بتروح هناك بما فيها الصور، بما فيها كل الفيلم الهندي اللي عملناه في الفرصه، ولكن مع امكانيه ان ده محفوظ لوحده وده محفوظ لوحده، عشان تقدر تعدل في اللي حصل معاك في عرض السعر ولا يؤثر تعديلك على اللي كان موجود والتلس. يعني احنا شفناها في الاستقبال كده، لما دخلت الورشه شافوا عليها حاجات تانية كتير زياده او عدلوا، فبقوا الاثنين موجودين عندي، ايه اللي حصل في الاستقبال وايه اللي شافوه بتوع الصيانه جوه جديد. فبيروح لهم نسخه لو حبوا ايه يعدلوا عليه. كمان بيروح لهم الملاحظات بتاعت الناس الفنيين، قال له الفنيين دول عملوا ملاحظات قد كده، وانتم ممكن بقى ايه تشتغلوا على الملاحظات بتاعتكم الجديده لما اشتغلتوا فيه. وممكن كل يوم وكل شويه بتطلع عندهم ملاحظات شافوها يبلغوا بيها كنوت يكتبوها عندهم في الايه في الفرصه بتاعتهم. ده التكنيكال تيم اللي هيشتغل معايا، ممكن ايه اغيره، بس ده الديفولت بتاعي. وطبعا الحاجات دي اللي هي الحاجات العاديه بتاعت اودو من غير تغيير، واحنا ده اللي عدلناه ايه في المبيعات، وشفنا نسخه منه موجوده في السي ار اي. يطبع الانسبكشن ريبورت اهو بعد ما اتعدل واتطور، اصبح ده واحد تاني غير اللي هناك، او يمكن يبقى شكله لو ما طورناش فيه او ما عدلناش فيه حاجه. انسبكشن ريبورت بس ده مربوط بالسيلز اوردر، والتاني كان مربوط بالفرصه البيعيه. فهنا قال له ده على الورك اوردر رقم كذا، وهناك كان لا ده موجود على الاوبورتيونيتي الفلانيه او بتاع، فليه الدوكيمنت مربوط بيه مختلف. فعشان ايه الانسبكشن ريبورت الراجل ما يقولكش ايه ده فيها خدوش وهي ما كانش فيها خدوش، يقول له لا ده كان فيها خدوش اثناء ما استقبلناها، ولما دخلت جوه يمكن دي خدوش من عندنا بقى مثلا يعني. فالتقريرين بيبقوا مختلفين او يبقوا نفس التقرير، بس فوق الهيدر التقرير ده طالع منين والتاني طالع منين. دي واحده من الايه الحاجات اللي موجوده. وواحده تانيه طبعا اللي هو الايه التقرير بتاع الورشه بتاعي بعد بقى ما اشتغلنا بقى في الورشه. احنا كان عندنا واحد يشبه لده في السي ار ام، ده بقى منين طلع مع الورشه. طبعا السيريال نمبر ممكن تعمل ايه اسلوب سرياله كده لكل فريق عمل بالمبيعات ولا بتاع، دي حاجات عاديه بقى في اودو ممكن تعملها، او باي موديول اضافي لو ما فيش الامكانيه في اودو يعني. الحاجات دي سهله وبسيطه، انك انت ممكن تشتغل على اسلوب سرياله وتسميه مثلا ورك شوب او اي زي ما انت عايز. طيب هنا نفس الكلام اللي شفناه في اتس ار ام، ولكن ده طالع مطبوع من الورشه، وبعد ما الناس في الورشه اشتغلوا شغل يمكن يكون مختلف تماما عن اللي حصل اثناء الفرصه. والفنيين كمان ممكن يتغيروا زي ما وريتك كده، ممكن نغير التيم اللي هيشتغل. يعني الراجل بره في الاستقبال اختار تيم، لكن لما دخلت الورشه قلنا لا التيم ده مش فاضي، او هنشغل تيم تاني. ايا ما كانت الظروف اللي حصلت ينفع تغير التيم اللي هيشتغل اللي كان اختاره الراجل، او تم السيستم اختاره، لان قلنا السيلز تيم ده معاه الايه التكنيكال تيم ده، قلنا ده الديفولت بتاعه. فنزل اوتوماتيك للراجل بتاع الاستقبال التيم اللي هيشتغل كفني معاه. التيم ده ممكن يتغير واحنا بنشتغل فنيا في العربيه في الورشه. طيب نرجع كده نشوف بقى العربيه بعد ما شفنا عليها شويه ايه حركات. هتلاقي هنا طبعا ايه التقارير بتاعتها، اللي انت إيه بدل ما تروح السي ار ام ممكن تتفرج على التقارير اللي حصلت عنها في السي ار ام باكتر من طريقه. وطبعا فيها الامكانيات بتاعت اودو، ممكن تتفرج على الحجوزات اللي تمت وهكذا، وتقدر تتفرج على تفاصيل العربيات اللي جات لاكتر من عميل، وتقول له جروب باي العميل نفسه فيجيب لك العربيات بتاعته، او العربيه بتاعته على ايه اكتر، عنده اكتر من عربيه يجيبهم لك. لو عايز بالميك، عايز بالكلاسيفيكيشن اللي هي السيدان وهكذا، فممكن يفرجك لو عندك اي عربيات كتير، طب ايه منهم كار، طب الانجن تايب وهكذا، اللي هو ايه ده من ضمن الحاجات اللي ممكن تتفرج بها على العربيات اللي بتجيلك والتفاصيل
بتاعه العربيات دي. طيب انا ممكن كمان اشوف النوتس بقى اللي بتتسجل على العربيات اللي عندي، فتقدر تقول له ايه طبعا بالفيجل، او تسرش برقم ايه بعربيه معينه، اديني ممكن تحط بيانات العربيه ويجيب لك بس كل الملاحظات اللي اتسجلت عن هذه السياره منذ معرفتك بيها. كل الملاحظات دي، ملاحظة الفني، دي ملاحظة مدير الورشة، دي والملاحظة دي اتكتبت واحنا فين، اتكتبت واحنا في الفرصة، لا دي اتكتبت واحنا في الورشة. فالملاحظات اللي بتتكتب في الفرص هنا بيانات ايه الفرصة، وهنا اللي بيانات الورك اوردر اللي اشتغلناه، وطبعا دي بيانات الايه العربية والعميل وبتاع. فعندك جروب باي كمان، فده بتقدر تتفرج على الايه الملاحظات اللي بتتكتب عن العربيات اللي موجودة. في طبعا الايمج، ممكن تسرش بالعربيه يجيب لك كل الصور، ده ملف كتالوج الصور اللي حصل اللي صورناه في الاستقبال لكل انواع العربيات. فممكن افلتر بعربيه معينه او اقول له جروب باي العربيه دي، هات لي كل الصور من اول ما عرفتها لغايه النهارده، كل الصور اللي صورناها وارفقناها مع العربيه في الاكسترا ايمج بتاعتي. والصور بس اللي صورناها في الاستقبال، الصور بس اللي صورناها اثناء الايه الشغل في الورشه جوه. او ممكن تسرش بالايه بالصوره نفسها او بالفرصه نفسها. فعندك هنا ايه السيرش بكل المعلومات، ممكن تبحث باي معلومه منهم ويجيب لك كل الصور اللي. فدي واحده من الحاجات. طيب هنا طبعا الاكتيفيتيز دي كلها التقارير اللي موجوده في السار ام، واتنقل منها نسخه في ايه برنامج العربيات، بدل الراجل ما هو اللي فاتح برنامج العربيات ما يروح يفتح السي ار ام ويتفرج بالتقارير بتاعته. فعنده نسخه هنا جنب كمان التقرير اللي موجود في المبيعات. فجبنا له التقرير اللي موجود في السي ار ام زائد التقرير اللي موجود في المبيعات، يقدر ايه يميجر بيه. وعدلنا له طبعا حاجات ايه الورك شوب اللي انت عايز تشتغل تتفرج عليها، الفيجل نيم ممكن يفلتر لك ايه اللي حصل معاها، اكستند الجدول وهكذا. ده تقرير اوريدي موجود في المبيعات بتاع اودو. دي العناصر اللي ممكن تشوفها علشان تعرف ايه قد ايه فوترنا، قد ايه مش عارف تحليل المبيعات اللي حصلت مع العربيات. وطبعا هنا ايه ممكن تجيب عربيه معينه او تقول له ورك جروب باي الميك، يعني ممكن تعرف الموديل ده او الشركه المصنعه، شركه تويوتا بس ايه الشغل اللي حصل معاها في المبيعات، ايه شركه مثلا ميتسوبيشي، شركه ام جي، شركه كذا كذا كده. ايه تقدر تتفرج بالميك، تقدر تتفرج بالورك شوب مانجر، الراجل مدير الصيانه ده اسمه اتربط معايا بكام عمليه في العمليات اللي ايه الصيانه اللي حصلت وهكذا. دي كلها جروب باي عندي تقدر ترتب بيها التقارير بتاعتك. واظن كده طبعا باختصار الرساله وصلت في الموضوع ده، وشكرا لحضرتك.